ها حيدوري جيت؟ لا خيالي اجى، انا فد شوية اجي. على كيفك، وانا ايش قلت لك على مود تقب بوجهي هيك؟ مو ثوله، عمرك ما راح تصير لك شارة. راح افوت انام شوية وقاعديني زين. زين حيدر، حيدر اقعد، اقعد حيدر. قعدت، ولسه صار لي قد نايم اني. على حكايتك شوية وقعدتك وخلصت لي شوية. ولك ايش بيك انتي؟ انا قلت لك شوية، يعني اقل شي تعوفيني فد ساعة ساعتين نايم، مو جاي قعدتي ورا 5 دقائق. شنو انتي ثوله؟ روح حضري الحمام خل اسبح واخري من وجهي. ها عيني قاعد تسبح؟ لا قاعد اليف سنوني على بود ما تنسوني. يا هي ثوله، واحد بالحمام قاعد شو يسوي؟ قابل يضرب ثريد مال باكه؟ اوه انت كل ساعة غلط علي، مو عيشه هاي، شوية احترمني. عود من الشغلين دماغك وتصيرين ذكية عود انا احترمك. ولي. اوف. شلون حظ عندي مصخم وملطم، فوق ما حياتي بائسة زوجي ما يحترمني. ادري دخل اشوف لي حل وياه بلكت الله يهديه. صدق اني ليش ما خابر صديقتي روجين واسالها انت شلون زوجك هيجي يحبك؟ والله عمي هي زوجها يعبدها عباده ومسعدها سعادة وما يقول لها ثوله، يقول لها داده. الو هلو حياتي روجين، شلونك؟ بخير وبسعادة دوم مو يوم، انت شلونك؟ والله مو زينة، حالتي حالة، اكل بصل حسبالي برتقالة. يا عزة ليش؟ خير شكوش صاير؟ حيدور قايم ما يحبني ولا يحترمني ولا أبالك متزوجين عن حب، مو مثل الأول، صاير مختلف 180 درجة علي. يا حبيبتي سهلة، شغلته يحتاج لشوية ترويض، هذا مو زوجي قدامك كان ما ينجرح، شوفي هسه شحالاته، أمره أمر وبحبه غامرني غمر ويريقني كليت كم التمر، ومن أنام يغطيني ببطانية من النمر. وشلون صار هيك؟ أنا أقول لك أكو هنا مرية بمنطقتنا من نهل الله اسمها أم عبد الله، بس تودي لها قطعة من هدومة تسوي لك إياه مثل الحلقومة. لا عيني أنا ما أقدر أطلع من البيت، حيدر ما يخليني أطلع. لعد ما عندك غير هالحل، تفوتين على اليوتيوب وتكتبين كيف تجعلين زوجك يعشقك بثانيتين بدون كلام. اي والله اهم شي اريده يحترمني. ولش مريم طرقاعه، ولك يا البومه يا السلعومه وين وليتي؟ عزي هذا حيدر دا يصيح لي، خل اروح له. ولك والله شليتيني، والله مرمرتيني، 100 مرة قايل لك البنطلون تكويه والقميصة تعدليه، هن بس دن الاسلابات اللي عندي اطلع بيهن العصرية وعايفت ليهن معقشات. حبيبي والله نسيت من ورا شغل البيت. نسيتي؟ كل ما ينساك عزرائيل يجي وياخذك ويخلصني منك يوم عيد، قولي امين. هاي شنو الوضعية صارت ما تنطاق. عمي خل اروح افتح اليوتيوب واعرف شغلي وياك. كيف تجعلين زوجك يحترمك ويعشقك؟ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا بنات يا حلوات يا متجوزات؟ فيديونا النهاردة كله دجل وطلاسيم، عشان كده عايزاكي تعملي كل حاجة بذكرها بالفيديو ده بحذافيرها، ما تزوديش وما تنقصيش عشان العفريت ما يركبكيش. اللي تحتاجيه عشان جوزك يبقى طاع ليكي وما يسبش اهاليكي، انتي تجيبي كوباية مية تحطي فيها ريشة دجاجة محروقة وبيضة مسلوقة ورشة حندقوقة وتسيبيها 5 دقوقة، وبعدين ترشيها فوق جوزك وهو نايم، واستني بعديها بيوم هتشوفي جوزك اتغير معاكي وبقى رومانسي وبيشغل اغاني نانسي، ولو اكل فاصوليا مش حقيقي. وانتوا كملوا بس. خلاص خلصت وصفتنا لليوم. ما تنسوش ال like وال comment والاشتراك، واهم حاجة تفعلوا الجرس الجرس الجرس. ريشة الدجاجة المحروقة والبيضة المسلوقة عرفتين، بس شنو هذا الحندقوقة؟ يلا احط كمون ببداله. ايه خلصنا الخلطة، بقى بس انتظر وقت النوم. ولك مريوة ويدر، شو وقت تقعدون عاد؟ يما عزة، ولك مريم هذا شنو النايم بصفك؟ شكو عمي شبيك خبصتيني؟ شنو النايم بصفي؟ عزة من هذا الشايب المنسدح بصفي؟ واليوم اسوي الدم للرشاب. حوادر وينك؟ وك حوادر وينك؟ ها يما شبيك تصيحين من الصباحيات؟ شكو دخلوا علينا الامريكان؟ يما شنو؟ وانت بقد ابويا ولك انت منو؟ لا بس لا، هاي الخلطة اللي سويتها بيه هيك صار. خلطت ايش ولك؟ احكي خليني افهم الموضوع. ولكم يابا احس نفسي شايب ما بي حيل اقوم، وعظامي توجعني ومفاصلي ملخلخه ومفخفخه. عمي امشي وياي برا، انا فهمك الموضوع كله. وهاي كل السالفة يا عمي، الله يخليك تسوي لي شارة ورجعي لي حيدوري القديم. بعد احنا لازم نغير بالخلطة مالتك ونرجع صغيرون، بس ردي لي المقادير اللي كبرتها على مود اني اعكسها. صار عمي. يلا عمي ورشي له رشة خليه يرجع حيدوري على طبيعته. باسم الحندقوقي باسم السندقوقي حول هذا الشايب العنشوقي. اي عافية عليك عمي، شكله شوية صغر، خلينا نزيد له بعد شوية رشة بلكي على مود يصغر أكثر. الرشة اللولبية رجع حيدور ابن الحجية. هاي شنو عمي؟ سحر مالتش كلش حلو يخبل. زين شنو رأيك نصغره بعد شوية ونخلي عمره 18 سنة يصير حلو cute؟ اي ليش لا، خله داري بالرشة. رشة النبوت رجع حيدر كتكوت. يا عزي هذا صار زعطوط مو كتكوت. يمكن زيدنا له الجرعة شوية، ايش راح تسوي هسه؟ خل ارش له رشة بعد، والله كريم. الرشة القاضية. شنو هاي؟ وين راح حويدر؟ شو اختفى؟ اي لازم يختفي، شوفي بطنك رجعتي حامل بيه. عزة حبلت يا يمه والايام تمشي، شجيبا انا واقع حتى رمشي. دمشينا عمّا نحل المشكلة يا ام عباس، امشي. وقبل ما تطفرون يا شباب يا بنات يا حلوين، اكو قناة كلش حلوة ومحتواها متنوع وترفيهي، اتمنى من الكل يروح يشترك بيها. قناة سمارة ومحمد، قناة بنية هي وزوجها تسوي فيديوهات منوعة، مشتريات، تسوي تحديات. اتمنى من الكل يروح يشترك بقناتها ويفعل الجرس، لان فعلا محتواها كلش حلو. وانتو قدها يا ابطال، شوفونا جيش حيدر ومريم يقدر يوصل سمارة ومحمد 10,000 مشترك.